ال outfit. واش بغيت نديكم معايا لوسط باريس حدا Tour Eiffel؟ والله الا وسط la gare من الصباح وانا كندور فيها. وك واقع الحق اش داني. الواحد اللي لابس الفوقية هناك. فراني شوما. حرام حرام. I'm sorry, the show is halal. I'm not. This, okay? You have to close a little bit, but not now. After. الناس كيشوفوني لابس الفوقية كيحسب لهم سعودي لاباس عليه. انا والله ما هز معايا حتى 5 اورو مقاده. المهم هذه النافوره، هذه ال Tour Eiffel كما كتشوفوا، ها هي ضارب عليهم ال outfit ديال ما تتعذبش، كتلوحها فوقك وكتخرج. قوت هذا المصري هذا قال لي الدراري كيتفرجوا في فيديوهات ديالي من مصر. الله يبارك ها، مشهور. والله مشهور في دارهم. مشهور في منزلي. القاهرة في منزلي. انا بغيت نفهم هاد التفرقيع هذا اليوم علاش ما نعرف. المهم بعدا داروه مني جيت انايا مزيان. عاوز الف الزاوية. اول سعودي كيتزاحم معاهم في ال train.